السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ فيديو النهاردة هنشرح فيه حاجة بسيطة جدا، وهو ازاي بنحسب الظرف بتاعة اي علبة. دلوقتي احنا عندنا عرض العلبة 80 سنتي. لو احنا هنشتغل بخامة هيتلزق عليها شريط حرف، فهنقسم العلبة نصين، نص ال80 40 سنتي، وهنقلل منهم 3 ملي. 3 ملي يعني هيبقى العلبة الضرفة الواحدة فيها عرض 39 سنتي و7 من 10. لما نيجي هنلزق الشريط هيكون الشريط ملي من هنا وملي من الناحية التانية، فبالتالي هيتبقى لنا ملي. هيكون الخلوص ما بين الضرفتين 2 ملي. ده في حالة ان احنا هنركب الضرفة خارج العلبة اللي هي المفصلة العدلة. بالنسبة للمفصلة الركبة الكاملة اللي هي بيكون الضرفة من جوه العلبة، احنا بقى بنقيس العلبة من الداخل وليس من الخارج. بنقسمها نصين وبرضو بنشيل منها 3 ملي، ومن فوق ومن تحت بنشيل 2 ملي و2 ملي. لما نيجي نلزق الشريط برضو هيتخصم ملي وملي، وهيتبقى عندنا الملي الخلوص مع الملي بتاع الضرفة التانية، يبقى عندنا أصبح الخلوص 2 ملي في الكامل. يبقى اتفقنا ان الضرفة هتتقسم 2 وهنشيل منها 3 ملي. 2 ملي قيمة الأواشيط من الجنبين، وهيتبقى ملي مع الضرفة التانية، هيتبقى ملي، هيكون معاك 2 ملي الخلوص ما بين الضرفتين. في حالة ان احنا هنركب قشاط اللي هو الزان، طبعا الزان بيكون 8 ملي او 10 ملي، برضو بنزود عليه ال 2 ملي اللي هو قيمة الخلوص ما بين الضرفتين. في ناس بتخلي الخلوص 3 ملي و4 ملي، وفي ناس بتخليه 2 ملي و3 ملي. انا بالنسبة لي افضل حل بيكون من 2 ملي ل 3 ملي، بس كده. طبعا الشرح هنا كان بناء على المفصلة العدلة اللي الضرفة بتاعتها بتركب لطش من بره، والمفصلة الركبة الكاملة اللي المفصلة بتاعتها بتركب من الداخل، او الضرفة بتاعتها بتركب من الداخل. لو عاوزين ان شاء الله شرح على مفصلة نص ركبة، فده هيكون في فيديو لوحده مفصل. اتمنى تكونوا استفدتم، وان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، ونتقابل على خير في الفيديوهات الجاية. سلام.